الحمد لله المنعم الأكبر، وفى الأجور وبث السرور بيوم عيد منور. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأكبر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الشافع يوم المحشر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ولله الحمد. أما بعد، فيا معشر الإخوان، قال نبينا صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فاشكروا الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطر، فإنها واجبة على مالك نصاب عن نفسه وطفله الصغير نصف ساع من حنطة وساع من تمر أو شعير. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. واستحقكم أن يغتسلوا واستاكوا وطيبوا وألبسوا أحسن ثيابكم، وكلوا قبل الصلاة من تمر أو شيئا حلوا، واسعوا إلى صلاة العيد وكبروا في الطريق سرا، واستمعوا بعدها الخطبتين فتفوزوا في الدارين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم مليك بر رؤوف رحيم رب حليم.